انت بتسعى صح وتعمل اللي عليك. انا جاي هنا بكلم الشخص اللي بيسعى وبيحاول وبرضه مفيش توفيق، الطالب اللي بيدرس وبيذاكر وبرضه مفيش نجاح. انا جاي النهارده اكلمك عن اسباب بتعيقك عن ان انت تنجح وتحقق اهدافك. لو متخيل ان انا هكلمك عن روتين هتعمله كل يوم او طريقه تذاكر بيها، فانت مش في الفيديو الصح. انا هتكلم في الفيديو ده عن علاقتك باهلك. في أسباب كتيرة لعدم التوفيق في الحياة، ومش لازم تكون أسباب مادية. وقبل بس ما حد يتكلم ويقول إن أنا واخد دور الواعظ، أنا زيكم بالظبط وغلطت كتير وبحاول أصلح من نفسي، وكل يوم بحاول أكون النسخة اللي أحسن من امبارح. في ناس ما شاء الله عليها بشوف علاقتها بأهلها بقول ما شاء الله ربنا يبارك لهم، وفي ناس للاسف لما اجي اشوف علاقتهم باهلهم الموضوع محزن جدا. في ناس فاكره ان العقوق ده ان انت تضرب ابوك وتطرده بره البيت ولا تشتم والدتك ولا حاجه، بس هصدمك يا صديقي وهقول لك ان انت حتى لو رديت بوش ناشف كده وانت بتكلم والدك ده عقوق. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الا انبئكم باكبر الكبائر؟ قالوا بلى. قال: الشرك بالله وعقوق الوالدين وشهاده الزور. وبيقول لك: وما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. انت فاهم يعني ايه اكبر الكبائر؟ بس لما ابوك يقول لك هات كوبايه ميه ولا اعمل لك كوبايه شاي، ده يعني مش بيغلس عليك، يعني زي ابوك برضه. هي مش كوبايه ميه، هي اختبار لماده البر. لما والدتك تقول لك خد كيس الزباله وانت نازل، والله ده حبا فيك. يعني صراحه في اساسيات عندنا في مصر طارت، يعني المفروض نظبطها شويه. تاني نقطه كنت عايز اتكلم فيها موضوع المصروف او المرتب. انا عارف ان الظروف وحشه جدا عندنا وفاهمك كويس والله، وعارف ان والدك بيساعدك، بس لما يديك مبلغ معين حتى لو المبلغ قليل قوي، ده فضل من عنده مش الزام عليه. لازم تقدر حاجه زي كده. في حقيقه عايز اصدمك بيها، بس لما الابن يبلغ، اي في مجتمعنا يعني يوصل 18 سنه، فالابن دينيا مش مسؤول من ابوه. يعني سيادتك بعد ما تخلص الثانويه العامه وتدخل الجامعه وتاخد مصاريف في الجامعه وتاخد فلوس وانت في الجامعه، ده فضل من عنده. هتقول لي بس الحياه وبتاع، انا هقول لك تاني، ده فضل من عنده، ده مش واجب عليه. يعني حضرتك وانت نازل الجامعه بتاخد مصروف، ده فضل من عنده. يعني حضرتك وانت بتدفع مصاريف الجامعه، ده فضل من عنده. وهرجع تاني واقول لك انا عارف الظروف بتاعت مجتمعنا، بس مش معنى كده ان احنا ننكر الفضل ده. بالنسبه لحد بيبص لها المنظور اوروبي، الابن من 16 سنه لغايه 18 سنه بيشتغل ويبتدي ان هو يصرف على نفسه ويعيش ويكون حياته. متفهم ان في فرق في الظروف المصريه والظروف الاوروبيه، بس هي دي التربيه الصح اللي بتنشأ راجل بجد متحمل مسؤوليه وعارف يقدر الفلوس اللي معاه والنعمه اللي معاه. ففضلا وليس امرا ما تقولوش انا عايز عربيه، ما تقولوش انا عايز شقه، ما تقولوش ساعدني في كذا. لو ساعدك هو هيكون ده فضل من عنده وهو حاسس بيك، بس هو مش مضطر يعمل كده. والله الواحد تعب من الناس اللي طلعت تقول لك انا متخانق مع بابا عشان ما ادانيش البورش واداني المرسيدس. فعليك الشكر واظهار ان انت مقدر الكلام ده، وتبوس راسه وتقول له شكرا على الجميل ده. كلمة كمان للآباء والأمهات، أرجوك وإحنا عايشين في ظروف صعبة جدا، الضغط عندنا رهيب جدا. في زماننا محدش عارف هو ضامن وظيفة ولا لأ، ومحدش عارف هو هيعمل إيه في المستقبل. كل يوم في جديد. زماننا السرعة. بالنسبة للأب والأم، هم ليهم حق البر، بس مش حق إن هو يعيش جواك ويتحكم في كل حاجة. في حاجات الناس بتكون فاكراها عقوق وهي مش عقوق، زي مثلا الإجبار على الجواز، زي مثلا إن الولد أو البنت يوافقوا أو يرفضوا العريس اللي جاي متقدم لهم. دي حاجة مش من العقوق، وليهم كل الحرية ان يختاروا شريك حياتهم اللي هيكمل معاهم. قال صلى الله عليه وسلم: لا تنكح الأيم حتى تستأمر ولا تنكح البكر حتى تستأذن. وده معناها البنت لازم توافق على اللي جاي متقدم لها. ده طبعا مش من انواع العقوق اللي احنا اتكلمنا عليه خالص، ده ليك الحق تقول لا او توافق. فعايزك تفهم ان البر مش ضعف والاختيار مش عقوق. اعرف حقوقك وقدم واجباتك عشان ربنا يرضى عنك. يا جماعه احنا مش في مسلسل تركي، يعني لا الاب ظالم ولا الابن عاق، بس الدين بيقول ايه؟ وقل لهما قولا كريما. يعني حتى لو هتقول لا تقولها باحترام. في طرق كتيره جدا تقول لا باحترام. لازم تقول له يا بابا والله انا بحبك، بس اختياراتي دي انا اللي هتحاسب عليها وانا اللي هعيش معاها طول عمري. ربنا قال كل نفس بما كسبت رهينه. فكده عشان نختصر الكلام، البر مش بس انك تسمع كلامه، البر انك ترد بادب، وانك تحس بجد ان ابوك مش الاي تي ام بتاعك. مش لازم تقول له حاضر في كل حاجه، بس حتى لو هتقول لا تقولها بادب. المصروف مش فرض يا جماعه، في جنه وفي ناس مفتاحها اللي هم والدك ووالدتك، وفي ناس مفتاحها ضاع لما قفلوا باب الاحترام، وفي ناس اتقفل لها ابواب رزق كتير بسبب الموضوع ده.
افتح باب رزقك وافتح باب جنتك. وما تنساش بقى لو الفيديو عجبك تشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد، وتكتب لنا رأيك في الكومنتات عشان حابب اسمع رأيك. وبسيطة.